يغني قربو نائبة المنسقة العامة بمجلس المرأة السورية. موضوعنا على الانتحار، عم نشوف بهالفترة كتير عم تتزايد عنا حالات الانتحار، فقلنا نعطي المحاضرة نشوف إيش هو أسباب الانتحار، الوقاية منه، الأعراض. فمو بس بمنطقة وحدة نعمل بعدة مناطق مشان نوقف ظاهرة الانتحار، وإن شاء الله يكون المحاضرات يعني نستفاد منن. أسبابه في أسباب وراثية، في أسباب اقتصادية، جنسية، قضائية، في كتير أسباب يعني على الانتحار. الطرق الحلول نقدر نحن عن طريق المحاضرات، ندوات، عن طريق التواصل الاجتماعي، ننزل مثل بوستات انه توقف الانتحار وكتير شغلات فيه يعني مشان نعمل. ان شاء الله يكون الكل استفاد من هالمحاضرة، ونحن مو بس هون تنعمل، وقلت لك من شوي كمان يعني تنعمل بعدة مناطق، وان شاء الله العالم تستفاد. ومن شخص لشخص كمان انه يوصلوا هالحكي كمان مشان انه اكثر يصير انه نتوقع من هالشيء. الهدف من محاضراتنا ان نحن مشان نوعي العالم، مشان نوقف اكثر مع العالم، نشوف هدول الحالات النفسية، المرض النفسي، نكون معن ايد بايد، نقول لهم الحياة حلوة وما في داعي للانتحار.